مصر أرضه جنة، زرع وغنى للحضارة في كل عصر. رفع صوت الأذان وفي الشدة يبان، وكنايس فاتحة باب، وهم دول ولاد أهل مصر. ودلوقتي جاي معكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. بس يا سيدي، فلما ركبت العربيه يعني سمعت الخبر كده الاول الصبح بدري، بقى انا بنزل الصبح بدري، شفته على النت الاول وانا نازل ما صدقتش، وبعدين سمعته في الراديو كده، سمعته في راديو مصر. فايه يا اخي، عيطت كده زي العيال الصغيره بالظبط. ما عملتهاش بقى الا كل ما اروح ازور ابويا الله يرحمه في قبره. يعني تحس ان البلد دي غاليه قوي واصيله قوي وغلابه قوي، يعني احنا غلابه قوي قوي، بس احنا شكلنا كده بنحبها غلط. نحبها بالاغاني والخناق، الاغاني الوطنيه كل يوم والصراع، نحبها زياده قوي لدرجه ان كل واحد شايف طريقته بس هي اللي صح، وان اي واحد عنده فكر تاني لازم نخلص منه، اكيد خاين وجاهل، ولازم البلد تنضف من امثاله. يعني يا رب نهدى ونشتغل ونعرف ان الله حق، ونعرف ان محدش هيعرف يشيلها لوحده. اللي حصل باطلاق سراح الجنود ده يعني على حسب معلوماتي المتواضعه كراجل فتاي جامد جدا، اعجاز، شبه اعجاز. اي حد قرا تاريخ جماعات ارهابيه والعمليات المماثله وكل اللي حصل في السبعينات واختطاف الطائرات والناس وغيره، يعرف ان احتمالات خروج من غير دم تبقى شبه مستحيله. اي واحد متخيل الموضوع بسيط يبقى طيب قوي، واحنا طيبين طبعا. حسابات بتكون معقده للغايه، بس برضه ربنا بيحب البلد دي وناسها، وبيطلعنا من حاجه ورا الثانيه، وبيحفظ هيبه الدوله وسمعه جيش. تلويح بالقوه طبعا اقوى مليون مره من استخدامها، والمواقف بتكشف معادن الناس. مش ممكن كم الرغبه التدميريه اللي وصلت ان في اعلاميين وسياسيين كانوا بيتمنوا ان الجنود بتوعنا دول يموتوا عشان يثبتوا ان هم صح، وكم الناس اللي ساعه الزنقه قالت وانا مالي ياكش تولع. بني اسرائيل ستايل، فاذهب انت وربك فقاتل ان هنا قاعدون، حاجه زي كده. يعني هما نفس الناس اللي كانوا بيحاولوا يسخنوا الامريكان والاسرائيليين. كان في مذيعه بتتكلم مع السفيره الامريكيه بتقول لها مش قلقانين يعني مصر تاخد بترول من ايران؟ طب مش مستغربين مثلا ان مصر بتتعامل دلوقتي مع روسيا والصين؟ طب هو القمح، طب اسرائيل ازاي سايبه قوات مدرعه مصريه تدخل سيناء وكده؟ طبعا ده كل ده نابع من احترام مهول للاتفاقيات وغضب من الاهمال الامريكي والاسرائيلي. واي اعلامي محترم المفروض يكون كل همه انه يشوف بلده اسرائيل بلده مصر في احسن حال. بس الحب ليه حدود طبعا، تمام؟ يعني ربنا بيكرمنا بس لحدود. اسعى يا عبد وانا هسعى معاك. احنا ورانا ما عملناش حاجه على فكره خالص لسه، يعني ربنا بينجينا من حته صغيره بس بيقول لنا طب ايه يا شباب بقى؟ احنا ما عملناش حاجه. الفقر والجهل والمرض والبطاله والظلم والامن والعدل والانتهاكات، كل حاجه لسه خربانه. مش دول بس اللي مخطوفين ومهانين على فكره، ناس كتير قوي، مئات الالاف من الشعب عندنا مخطوفين ومهانين بصور مختلفه، وفي ضباط اتخطفوا وفي جنود اتخطفوا وما رجعوش، وفي مصريين اتحبسوا واتهانوا واتبهدلوا، وكل القضايا بتطلع براءه. انا عن نفسي حاولت قبل ما تخلص الموضوع احط نفسي مكان الدكتور مرسي رئيس الجمهوريه، وقعدت اقول طب هتعملها ازاي؟ ما هو اي تصرف هيبقى غلط. لو عملت سلمي هيقولوا عليك لا الدنيا هتتقلب، ده ضعيف وهزيل، والقوى الارهابيه تتوحش، والمعارضه هتقول ده اضعف من انه يمسك مصر، ومتآمر مع الجهاديين والحماس وغيره، ومتآمر ضد الجيش وغيره. لو استخدم القوى العسكريه الدنيا تتقلب، بتقول لك ديكتاتور ودموي وبيمكن جماعته ومفيش فايده، وهو ده النموذج العراقي هيحصل عندنا. ولما تخش بقى بالدم مع قبائل ليها اصول بدويه عريقه والشرف وكرامه زي سينا، كله هيقلب بعد كده وهتبقى دمويه وثأريه غير طبيعيه. اي حاجه تعمل تبقى صعبه. وبعدين انت عندك اعلام ممتع، يعني كان في تغطيه اعلاميه كارثيه. ناقص يا جماعه ايه؟ كانها بتقبض فلوس من الارهابيين عشان شغاله الدرجيه، بيقول لك خد بالك النهارده في 3 دبابات دخلوا كذا ومش عارف مين عمل ايه. مفيش فايده. وكمان امكانيات اللي معاه محدوده، فريقه محدود، يعني كاداره شايفين كوارث في القرارات وفي كل حاجه بقالنا مده. اي ما كان السبب اول مره تاني مره مش فارقه. فالعمليه مش سهله ابدا يا جماعه كلكم. بس انا هطول شويه في البدايه بس عشان لانه كان يوم مفعم برضه، وعارفين ان في بلاوي. بدات اهدى شويه كمان بعديها لما لقيت اقرا ان الجيش بيقول لك ان احنا مكملين في العمل بتاعنا، هنكمل تمشيط سينا بالكامل. الاهم من كده ان احنا لازم نشتغل على سينا نفسها اللي ما اتلمستش لغايه دلوقتي. محتاجين ان الموضوع يكمل بشكل قوي قوي. محتاجين ان احنا ننظف، نلغي كل الانفاق اللي مع غزه دي، نعمل علاقه طبيعيه بين بلدين، رغم ان غزه يعني حتى مش بلد، بس نعمل حدود طبيعيه. والمخلوق اللي يقرب من هناك يتضرب بالرصاص. اي مخلوق يا اخوانا يكسر قانون يتضرب بالرصاص. محتاجين طبقنا الطوارئ على الغلابه، ما نطبقهاش على المجرمين. من محطة الضبعة اللي احنا بدأنا نعيش في الكهرباء المقطوعة كل يوم، وعندنا محطة الضبعة النووية مقفولة عشان شوية شباب عملوا وضع يد هناك مش عارفين نشيلهم، مزنوقين. لو سمحت ممكن بعد إذنك تخرج من المكان؟ مش ممكن.
سينا ما لمسناهاش. تخيل النهارده معايا لو الجيش اللي هو ما شاء الله الجهه الوحيده في مصر اللي ملتزمه، ولما بتعمل حاجه بتعملها بجديه واتقان والتزام واتمام، جند لو سمحت النهارده تجنيد اجباري 400,000 شاب مصري من العواطليه ياكلوا ويشربوا ويشتغلوا، اتحداك في خلال 6 اشهر 90% من مشاريعنا القوميه هتشتغل، حال البلد يتحسن مليون مره، لغايه لما نرجع تاني نتعلم يعني ايه نظام وادب والتزام. وهنتكلم النهارده على المهذبون، حاجه جميله جدا يعني. كلكم خبراء العسكريينكم تاني، الواحد برضو بيتعلم في المواقف الصعبه دي. كميه الكلام الكبير اللي قالوه، وانا اتفرجت على كل برامج الاسبوع ده بقى، انا مقتنع بيه تماما. يقول لك القوات متقدمه من الاتجاه الشمالي الغربي، وده معناه انهم هيعملوا تفكيك تحويلي للاندفاع اللازوردي للارهابيين. دي كانت حلوه قوي. حد تاني قال لك هيلعبوا بطريقه الهجوم والتشكيل الهجومي والحمايه التكتيكيه. انا عن نفسي كنت احب طبعا طريقه 3-5-2 عشان ليبرو بتبقى احسن قوي في الهجوم. يا شباب طبعا الاعلام بقى شغال تغطيه، يقول لك ايه، والحمد لله في 3 دبابات زرقاء عدت، والمجند عبد الستار راح باصص في الافق، بعدين لمع الماسوره بتاعته، وده معناها ان في كلام كبير الليلي، والقاده شفناهم بيتعشوا فراخ مشويه، ده دلاله على قرب اتخاذ قرار الهجوم. احنا ما عندناش ادنى درجات القواعد ولا الالتزام، وشايفينها كلها حريه، لدرجه ان قريت في مجله من المجلات بيقول لك يعني على الموقع بتاع الانترنت ان قوات الجيش بطأت من انزال قوتها علشان ايه، تدي فرصه للاعلام يغطي وينام ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. هنا برنامج من اهل مصر، تكلمونا على 1700 وتبعتوا لنا على 9-11-70، وفريق العمل بتاعنا وسام عمار وعلي زلط وعلي عكيله وابراهيم ابو سليمه ومحمد مطاوع، منورنا النهارده وليد سيد، وحشني والله يا وليد. وقبل ما ابدا تحيه، كل مره بحيي ناس بعرف بيسمعونا، فانا بحيي الكاتب المبدع والمجرم جدا محمد فتحي، ويكتب في الوطن، وكاتب قلمه جميل جدا ودمه خفيف، واهم من كده اخلاقه نادره. لما تلاقي حد في المجال بيكلمك يقول لك كلمه حلوه من غير اي حاجه، دي ما بتحصلش الا مره كل 10 سنين. ومعاه بقى كل السواقين اللي بيطلعوا من المطار بيوصلوا ناس في وقت الساعه 6 طلعوا بيسمعوا البرنامج. اهلا بيكم معانا ومنورينا ان شاء الله من اهل مصر، يوم جميل باذن الله. ولسه معاكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر. طبعا الناس متحمسه، كل واحد بيشوفهم من وجهه نظره، وجاي لنا رسائل كتيره متنوعه على 9-11-70. وواحد عمر المهدي كلامه جميل ما شاء الله، بيقول لك يا عم الرغاي مبروك رجوع الجنود وعقبال تطهير سيناء. وطبعا المذيع لازم هيتكلم يا عمر، اطلع صامت بعد كده حاضر، لكن كلامك مهم جدا، لازم نطهر سيناء، مش عايزين زي كل مره نقف عند الخطوه دي خلاص حصل خير ونصهين بقى، محتاجين نكملها صح. حد تاني باعت اشرف الشيخ بيقول لنا احب ابعت تهنئه لعوده اخواتنا الجنود، والموضوع بيقول لك هينام زي الجنود اللي ماتوا على الحدود، لازم حد يرد عليا مين الجاني واين الحقيقه. كلامك مظبوط جدا يا اشرف. ونفس القصه تيمور بيقول محتاجين نعرف اسماء جميع من حصلوا على عفو رئاسي منذ تولي الرئيس والتهم التي كانوا قد ارتكبوها. مهم جدا برضو كلامك يا تيمور، عايزين نربط الحاجات ببعض ونعرف بجد مين الشبكه العنكبوتيه المرعبه اللي بتدير الارهاب وسايبه سينا دي كلها. وكلامكم صح يا شباب، لو كنا من اول يوم كل قضيه من دي ما تثبتش، لما 200 مره من ساعه الثوره كان يتضرب خطوط غاز ولا تحصل انفجارات ولا يحصل اعتداءات ولا غيره ونفوتها ونقول ده معلش ده تبعنا وده اصل ليه ظروف خاصه. الشفافيه سبحان الله مع الاعلام بتاعنا ده كله، الشفافيه في حتت معينه بتختفي تماما، عايزين نشوفها كامله. واحد ابن الحلال برضو بيقول لي على فكره انت مذيع اخواني ومفقوس قوي على فكره. رغم ان واحد تاني بقى بيقول لي حضرتك مذيع حيادي وحسبي الله في الامين محاضرني. انا على فكره لا حيادي ولا اخواني، انا بحب عبد الناصر، المفروض بقولها كل 4 مرات بس اقولها كل مرتين شكلها عشان الحماس وكده. فانا بحب عبد الناصر جدا، وكنت لسه قبل كده بقول، وكان نفسي من اول يوم في الثوره حاجات تانية خالص تحصل. كان نفسي مبارك زي ما حصل مع الملك فاروق تاني يوم مع السلامه بره البلد ونخلص من الدوشه دي. كان نفسي قرارات صارمه واعتقالات واحكام عسكريه عشان الاحكام المدنيه رهيبه. كان عندي قضيه بحادثه عربيه قعدت 7 سنين يعني، فانا اللي داق البلاوي في البلد في الاقسام ولا في الشرطه ولا في مستشفيات ولا في محاكم يعرف قد كده صعوبتها، لكن ما حصلش. بعد كده ما بقعدش اعيط بقى، حتى لو انت ليبرالي او شيوعي او اشتراكي او متدين او متطرف او غير ما كانت، هتتعلم تكون ايجابي وتدور طب نقف بقى مع البلد، طب اللي مسؤول ده نعمل. عايز اقول لكم ان احنا ايام مبارك كنت انا وشله من اصدقائنا كنا بنزعم ان احنا عندنا اي نوع من الخبره في الاداره واعاده الهيكله والحاجات دي. فكرنا مع بعض وقلنا ايه، ما نحاول ننضم ليهم حتى نحاول نساعد. فشلنا طبعا، ما استقبلوناش يعني. عندنا شويه رسائل تانية سريعه انا اقولها يا وليد قبل ما نطلع. حد تاني بقى عبد المولى بيقول لنا كان ناقص حاجه واحده الاعلام لما يذكرها، هي نتيجه المباراه. اسف الهجمه العسكريه، ليك حق والله، بعض الاوقات بقى معروف من قبليها عبد المولى بالظبط يعني. وحد تاني باعت بيقول لنا رجوع الجنود نجح بعدم الاستماع للمعارضه والاعلام. برضو عايز اقول لك كان في رسائل حلوه جدا المعارضه. انا عندي في البورصه النهارده محمد عصمت السادات كان نموذج ايجابي جدا وجميل في ارائه. لكن هناخد الفاصل بتاعنا، هنرجع بعد الموجز باذن الله، وهنتكلم معانا ضيف النهارده بيشتغل في تجاره خطيره جدا، هي تجاره الامل. هنتكلم فيها ان شاء الله بعد ما يرجع باذن الله. خليكم معانا من اهل مصر.
ومكملين معاكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. احب الحماس واحب الحماس اللي هو فيه عقل برضو، الواحد بيفكر قبل ما يتكلم، والناس ارائها جميله، وحد بعد يقول لنا في اعلاميين بيدونا امل في الاعلام. شكرا يا محمد، كلام جميل. وابو ياسين بعت لنا رساله جميله قوي، بيقول انا سمعت المقدمه وعمال بيقول ان احنا كمصريين، هو بيقول يعني انه المصريين فرحوا ان مرسي نجح في الانتخابات، مش عشان هو مرشح جماعه اخوان، لكن عشان كان مرشح الثوره في مقابل حد من النظام القديم او غيره، الثوره المضاده. وبيقول الامل بيموت من الحاجات اللي بتحصل دي، لكن بيقول عشان في ربنا كبير، في اخطاء كتيره جدا من مرسي ومن الحكومه ومن الاخوان، لكن املنا دايما نكون مش متحيزين ونقول الحق، ولو مرسي غلط لازم نقول ان هو غلط، ولو الاحزاب الثانيه غلطت نقول ان هم بيغلطوا، لكن عايزين المراكب تمشي وربنا معانا جميعا، ودي مهمه جدا. صح، ليك حق يا ابو ياسين. ومعانا على التليفون شريف. اهلا بيك يا شريف، معانا، اتفضل. مساء الخير خالد. مساء النور، ازي حالك؟ اتفضل يا شريف. انا بس كنت عايز اعلق على الموضوع اللي كنت ابتديت بيه البرنامج. تمام. المصريين يا جماعه ليه وصلنا ان الحاجه اللي شايفينها كويسه سهله قدامنا ان هي كويسه، ليه احنا بنقعد نفكر في ايه اللي يخليها وحش؟ النهارده اللي خلاني اقول كده ان انا بشتغل في مكان، تمام، المكان ده بقاله 3-4 ايام عاملين حفله على الجنود اللي اختطفوا، الصوت عالي جدا، الصوت التون بتاع الناس في الكلام زي ما يكونوا فرحانين. يا خبر. النهارده الموضوع بعد ما نفرح وبعد ما الناس تخرج ايا كانت الطريقه اللي خرجوا بيها، زي ما تكون محزنه، الناس ما حدش عايز يتكلم في الموضوع، تريقه. ليه وصلنا للمرحله دي؟ سلوك غريب. سلوك غريب جدا. دي انا كنت عايز اعلق عليها. مش لازم اقعد افكر في مؤامره، ومش لازم اقعد افكر في سيناريوهات تخدم الفكر السيء اللي انا بفكر فيه. صح. اللي بيضايقني ان الناس اللي بتتكلم الكلام ده ناس مسؤوله عن يعني مديرين وبيحطوا استراتيجيات، خطط والله لا، والله يا شريف، لو كل واحد فينا طبق اللي هو بيعمله على بلده، ولا طبق اللي بيعمله مع بيته واولاده وفي شغله على بلده، هتختلف الصوره تماما. يعني مش هنعملها بالوحاشه دي ابدا. يعني هو الراجل في بيته وفي شغله 100 وايجابي وملتزم مش ممكن يجي في حتت زي دي التفكير بيتغير تماما. انا عارف ان ممكن يكون الناحيه الثانيه مسؤوله كتير عن فقدان الثقه اللي حصل دلوقتي. على العموم شكرا جزيلا يا شريف على كلامك الايجابي والجميل، وربنا يا رب يجمعنا دايما على الصح، وكلنا بنغلط مليون مره، لكن اهم من الغلط ان احنا نحاول نتغير ونعمل حاجه كويسه. ولما اتكلمنا في الاول قلنا ضيفنا النهارده راجل بقى بتاع تغيير، هو متخصص في اداره التغيير، وقلت ان هو كمان متخصص في تجاره الامل. والراجل ده عمل حاجه جميله جدا من فتره كده، لقيته فجاه بيبدا مبادره قويه، مبادره اسمها مهذبون، لانه زهق من حاجات كتيره جدا بيشوفها مش مظبوطه، فقرر ان هو يدي صوره مختلفه. ضيفنا النهارده الدكتور عمرو الفص. اهلا بيك يا عمرو معانا. اهلا، ازيك يا خالد؟ اخبارك؟ منورنا كلها. حاجات كتير هنتكلم فيها، بس انا عارف كمان ان انت موضوع مهذبون ده اول حاجه هبدا بيها، ايه اللي خلاك تستفز انك تعمل حاجه زي كده؟ هايل. بعد سنه من الثوره بالظبط حصل ان في بعض القوى الثوريه نزلت ميدان التحرير، وفي بعض القوى الاخرى برضه نزلوا ميدان التحرير. دول عايزين يحتفلوا بانتهاء الثوره وبناء المؤسسات وما الى ذلك، والاخرين بيقول لك لا، استكمال الثوره. تمام. والحقين مشروعين جدا. تمام. اللي مش مشروع بقى اللي حصل تصادم وشتيمه بالظبط وسب ولعن وما هذا الكلام. في اللقطه دي انا عرفت ان هو لازم تتحول البوصله الثوريه الى عمل اخر، عمل يكون يبني بقى. جميل. اللي كان بادئ هذا الكلام. فمن هذه اللحظه حطيت على الفيسبوك، قلت والله احنا عايزين نبدا عمل تاني يبني. ايه الموضوع؟ فحصل ان في واحد اسمه ياسر جمال من السعوديه قال لك طب ليه ما تبداش مبادره اسمها مهذبون؟ طب صح، طب يلا، طب تعالى، طب لايك، طب شير. اتعملت المبادره في يومين. حلو. يعني 28 يناير كان 2012 حصل هذه المبادره، بدايه هذه المبادره. هدفها ايه وبتزق الناس في انهي اتجاه؟ ولا تفعيل الرقيب الداخلي. احنا كل واحد فينا، وده موجود فينا، اللي هي بنسميها الشهامه والجدعنه المصريه. غطيها اكتر من كده، هي الاخلاق موجوده عندنا، الاخلاق، فعايزين نفعلها تاني. عايزين ونفس الاخلاق اللي شفناها في ال 18 يوم جوه ميدان التحرير، دي اخلاقنا، دي احنا، دي الطبيعي بتاعنا. ما يحدث الان ده مش احنا، بس احنا ما تعودناش عليها تبقى مستمره لمده طويله، فاحنا محتاجين قوه دفع كده تفكرنا بيها على طول. فعايز اقول ايه، انا همشي في الشارع ارفع المرايه، حضرتك كويس، حضرتك كويس، حضرتك كويس، بس مش هقول لك اللي بيعمل حاجه كويسه عايزين نبروزها ونشجعه نعملها تاني، وهو بيعملها انت كويس. حلو. عايز اقول له انت كويس، انت عندك اخلاق، انت كويس. بس بنسمع كم كلام بالذات بيقولوا لي انت مجنون، وانت يعني ساذج وواهم وحالم وايجابي بشكل وهمي. يعني الحقيقه ان مفيش اي حاجه عدله خالص والدنيا سودة. بتشوف نماذج ايجابيه كتيره؟ بص، بشوف نماذج ايجابيه، بس عايز اقول لك حاجه، كل اللي انت قلتهم وصفتهم وصفا دول هم دول بيغيروا. الحالم والايجابي واللي عنده رؤيه واللي عايش مش هم دول صفات المغيرين في العالم. بس الحالم واللي دايما منفصل عن الواقع بيعرف
يرفعه بس بيعرف يغيره. تمام. بيعرف يرفع الواقع ويعرف يغيره. حلو. بس احنا بنصنفش حد، لان انت اخدت بالك واحنا قاعدين جوه كل شويه اي كلمه يبقى انت اكيد مع فلان. ليه بيحصل هذا الكلام؟ انا عندي ستيريوتايب في دماغي ورا، انا عايز مش عايز اقعد افكر انت ايه نظامك فايه انزل يافطه، انت اخواني خد يا عم اللي اخواني بنقول عليه كذا، صح. انت ليبرالي بنقول عليه كذا، انت علماني بنقول عليه كذا، انت يساري بنقول عليه كذا، مش عايز افكر، مش عايز اسهل العمليه، ادعب دماغي. صح، ليك حق على فكره ان احنا كبشر تلاقي انت مصنف كل اللي تعرفه في حياتك 5-6 نوعيات بالظبط. الجدع، النصاب، الحرامي، الكويس، الحبوب، وخلصت. حتى لو حاول يصلح معاك انت برضه مصنف، او انت كده خلاص حاجه عمليه خطيره جدا. بس كلما اتكلمنا في حاجه ايجابيه الدنيا الايجابيه بتجيب ايجابيه طبعا معديه. طب انا عايز اكلمك على حاجه ثانيه. امبارح كتبت ستاتس يا جماعه بسيطه على الفيسبوك، كان عندي محاضره امبارح في الجامعه، فالطالب بيتكلم معايا كان عايز ياخد يعني بنسميها كارير ادفايس، يعني نصيحه بالنسبه لمستقبله. قال لي وصلت 30 سنه ولا عملت اي حاجه في شغلي وتايه وماليش كارير ولا مستقبل. فكرني بنفسي ان انا وصلت سن ال 30 كنت دخلت في مشاكل كتيره، متجوز ومخلف، حسابي في البنك فيه 200 جنيه، كنت رايح اصرفهم يومها مع مراتي، كان دفتر التوفير معانا واتسرق منا دفتر التوفير فما عرفناش نصرفها. وربك بيكرم، قبلنا اي شغلانه، اشتغلت سيلز، تايم شير، مرمطت كل مرمطه وربنا كرم بعد كده. فكتبتها على الفيسبوك، لقيت كم الشباب اللي باعت لي رسائل محبطين والحياه سودة عندهم، ما عندوش اي امكانيات، ودرس تجاره ولا غيره في 6-7 سنين، درس حاسب. قال لي واحد قطع قلبي اسمه احمد فوزي بيقول لي حفظت كل مواعيد قطارات مصر من كتر ما قدمت في وظايف وبروح ما بتقبلش. الناس دي وانت بقى تخصصت في اداره التغيير، مظبوط، الناس دي تعمل ايه؟ طيب بص، الاول بس خلينا نقول ان النجاح والفشل اختيار. النجاح والفشل اختيار، انا بختار. يعني انا بختار افشل ولا بختار انجح. تمام. اول ما بدخل الشيب بتاعت انا عندي 30 سنه انا ضايع، انا هعمل ايه؟ انا بقول لك يا عم عندك اديسون ده لما اتحرق المصنع بتاعه ده كان عنده كام سنه؟ طب عندك اي واحد بدا عنده كام سنه؟ حضرتك بدات عندك كام سنه؟ انا بدات عندي من الصفر 36 سنه وبركب مواصلات وعمال بروح يعني عادي جدا. بس هو الفكره انت قرارك ايه؟ انت قرار هفشل. طب ايه مباراه الفشل؟ خد يا عم مباراه الفشل، عندي سن كبير وما عنديش واسطه وما عنديش بالزبط. لا انا هنجح ريجاردلس انا عندي. حلو. بص انت عندك في موضوع التغيير ده في موضوع بتاع واحد اسمه تشيب اند دان هيث بيتكلم على انك جواك عايش فيل، في فيل عايش جواك. الفيل ده هو العقل، الكومباشن، العاطفه، ده اللي بيحركك، ده اللي ممكن يهد الجبال عندك. جميل. لو انت عايز وفي عندك فوق الفيل في عندك رايدر، السواق. السواق ده اللي بيقول لك لا ما تصرفش فلوس، تعلم انجليزي ليه؟ لا انت اولى بالفلوس، انت تروح تخطب بيها، لا ما تروحش تعمل كده، لا يفضل ايه يعطلك. يبقى السواق شايق الفيل بالمنظر ده. طيب هنقف لحظه صغيره، عندنا فاصل صغير غير من الاذان المغرب كمان ان شاء الله، فاصل وبعدين اذان ورجعوا لنا تاني ان شاء الله. الموضوع ده جميل قوي، غالبا السواق هو اللي شغال بيشغل الفيل وحاجه مش مظبوطه ابدا دي. ماشي رجعوا لنا تاني ومكملين معاكم من أهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. اهلا بيكم مره ثانيه، وبتجيلنا اسئله على 91170 وعلى صفحتنا على الفيسبوك من اهل مصر. كلمونا برضو يا جماعه 1700 وان شاء الله يوم جميل ونحاول نشوف الحاجه الايجابيه ونكبرها كده. هيثم احمد مصري بعد بيسالنا بيقول ما هي ملامح شخصيه المصري حاليا وما هي رؤيه مهذبون لها في المستقبل؟ الملامح الحاليه ان احنا انا بالنسبه لي الملامح دي كانت اخر 18 يوم. حلو. هي دي الاخلاق بتاعتنا كلها اللي هو فوق الايديولوجي. طيب ودلوقتي ما يحدث ايه؟ هي عباره عن بسميها سحابه صيف، شويه يعني صراع بسيط وليس عميق خالص. انا عاجبني كلمه بسيط، ده بسيط وليس عميق. من جوه. هناك من يؤججه ولكن هو اصلا بسيط جدا. المصري بيحب المصري، حطوا اي تايتل عليه هو بيحب المصري. هو ده. انا عايز اقول لكم ان انا وعمرو اجتمعنا في تجربه صغيره جدا، وعمرو مشكورا هو اللي دعاني ليها، كانت مع الرئاسه عشان نحاول نضيف قيمه بشكل معين، واحنا الاثنين تعاملنا بشكل محترم مع الناس واعتذرنا وخرجنا لان احنا الاثنين كنا عايزين نكون فعاليه على حته شخصيه المصري بالظبط. كنا بنقول شخصيه المصري هتتحقق بالعمل مش بالرؤى والكلام. وهقول لك انا هفكرك تاني بهذا الموضوع، احنا قلنا دورنا هيجي مش دلوقتي، صح، يمكن دور ناس تانية تيجي دلوقتي. بالزبط. احنا نشتغل في حته من دلوقتي، احنا فعاليه. اخدم بالظبط، اخدم دلوقتي، اشتغل. طيب هرجعك للنقطه كنت بتتكلم فيها الجميله اللي هو بتاع سويتش بيتكلم ان جوه كل واحد عنده الفيل، الايموشنز بتاعته. الايموشنز دي اللي بتخليك تصحى. مثلا لو انت واحد لا قدر الله مثلا مطلق يكلم طليقته ويقفل السكه، الفيل بيحركه، يخليك تنفعل في ميتنج تقول كلام انت تغضب عنه. ده الفيل، فيل كبير قوي. الرايدر اللي هو بيسوق الفيل، السواق يبقى ورا كده وفوقيه وراكب فيه، يقول لك لا اهدى، طب انا عايز اعمل كذا، لا اهدى، لا لازم عندك واسطه، ما عندكش واسطه، طب نزلت، طب يعني عملت كذا، يعطلك شويه، يثبطك شويه. وده بيحب الراشناليزيشن، يحب يمنطق لك عقليه ويمنطق الكلام ده، ويقعد يلففك في سيركلز. يعني لو السواق سايق الفيل
ويقعد يمشيه لو هو ان هارموني يمشيهم ان سيركلز. لو اختلفوا مع بعض تفتكر مين اللي بيكسب؟ الايموشنز، الفيل بيكسب، هي اللي بتزق طبعا، بيطرح العقل ارضا. يبقى ينقصنا هنا في الموديل ده حاجه ثانيه، الباث، الدايركشن. لو الطريق مظبوط، الطريق مظبوط هتمشي فيه حلو جدا. كلنا بندور على الطريق ايه؟ وظيفه يا رب. هي وظيفه، صح؟ طب ليه وظيفه؟ ليه انا عايز وظيفه؟ الناس اللي هو اللي بيستمعوا ليه عايزين وظيفه؟ هل في سبل اخرى ممكن تحقق بيها احلام ونجاحات؟ يقول لك يعني انت سام تايمز انت تفكر انت عايز تكلايمب عايز تكلايمب الكارير لادر، تطلع على سلم وظيفه. طب يا عم تشتري لادر يا عم، اللادر بتاعك خلي يبقى عندك سلم. حته السلم دي هنرجع غالبا بعد النشره صغيره ان شاء الله. لكن الحته المهمه قوي اللي عايزين نتكلم فيها، الناس كتير قوي بعتت لنا على الفيسبوك امبارح بيقولوا مع كل الاحترام للكلام ده ومع المجهود وانا هحط كل ما عندي، الدنيا مقفوله، الشركات ما بتاخدش، وحتى لو وظيفه حكوميه هي 200 جنيه ولا غيره، البديل بقى احط كل كلامك الحلو ده اعمله فين؟ نرجع لها بعد النشره ان شاء الله. ولسه معاكم من اهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر. كالعاده الوقت بيطير وعندنا كذا حاجه مهمه معينين عايزين نتكلم فيهم، ناخدهم واحده ورا الثانيه يا عم. اتفضل. يلا. طيب يبقى اتفقنا على موضوع السلم. تمام. السلم يبقى عندك باشن الاليفنت، وعندك رايدر، وعندك باث. تمام. باث هو خلينا السلم. معظم الناس بتشوف الباث كانه عباره عن مجرد وظيفه. تمام. ممكن يبقى وظيفه، وممكن يبقى عندك انت اللادر بتاعك اللي انت تطلعه، اللي هو العمل الخاص بتاعك، الانتربرينور شيب، رياده الاعمال. فليه لا؟ ده يديك امل. طب هتقول لي طب انا هفتح ايه وهعمل، انت مش عايز تفكر. هنا بيحصل ايه؟ الرايدر بيعطلك. هعمل ايه؟ ده الدنيا واقفه. طب انا اعرف مشاريع كتير فتحت واشتغلت. بالظبط. اعرف كتير جدا بعد الثوره عملوا فلوس. طب ليه دي بس اللي عملوا فلوس دول كان معاهم اي بذر يبداوا بيها ولا من الصفر؟ تمام. والله خالد شويه شباب وعملوا حاجات، بس استغلوا اللي حواليهم، فكروا وعملوا فلوس وعملوا مشاريع. نقف على النقطه دي، استغلوا اللي حواليهم، يعني مش لازم يطلع بفكره جنونيه عبقريه اسطوريه. هو الناس كلها عايزه تبقى، ليه عايزه تبقى الراجل بتاع اللي هو مارك زوكربيرج بتاع فيسبوك؟ ليه يعني؟ اشمعنى؟ ليه الناس كلها عايزه بس اللي عملها بس؟ ليه الناس كلها عايزه تبقى زي بيل جيتس؟ ما تبدا يا عم صغير جدا وتكبر واحده واحده. هو المشكله عندنا احنا مستعجلين جدا الربح. لا، وفي بقى معلومه ثانيه، في كوست هتدفعه مش راس مال. الكوست ده عباره عن فيلير. هتفشل. بنزين النجاح هو الفشل. هو لازم يعني تفشل مره واثنين وثلاثه. لو يأست يبقى انت مش رائد اعمال. طيب انا دلوقتي واحد متخرج من كليه تجاره وظروفي صعبه جدا وقاعد عواط لي بقى كده سنه، اقول لك هشتغل في ايه؟ ما انا ما اعرفش حاجه، هبدا ايه؟ هيعملها ازاي؟ سكان ذا ماركت. انا عايز الاول يبقى عارف هو مسح كده. والاول اعرف الابس بتاعتك ايه، انت ايه التالنتس بتاعتك اللي جوه اللي ممكن تحطها تعرضها في الماركت وتجيب لك فلوس، او ممكن تعمل مشروع وتجيب فلوس، او ممكن تبارتنر مع حد وتجيب فلوس. يعني ما في 60 اتجاه ليها. لو عايز برضه، لو عايز ناخد معانا علاء محمود على التليفون. محمود معانا يا استاذ محمود، اتفضل معانا يا استاذ محمود. اهلا بيك. ازيك يا استاذ خالد؟ الله يخليك، ازي حالك؟ بمسي على حضرتك وعلى ضيفك الكريم. الله يكرمك. انا اسف ان انا هخرج شويه عن الموضوع اللي انتوا بتتكلموا فيه. لا تحت امرك. وكل حاجه، لكن انا يعني حابب ان انا اوجه رساله شكر وعرفان لقواتنا المسلحه العريقه. طبعا باللي هي عملته امبارح. يعني حاجه الصراحه زي ما حضرتك قلت كده اعجاز. صح والله. صح يا محمود. بالرغم من ده الا اننا هنشوف بقى في شويه مطبلاتيه كده هيطلعوا ويقللوا الانجاز اللي اتعمل ده. احنا مش عايزين نلتفت للكلام ده، عايزين نبص لقدام. صح. عايزين زي ما هم وروا الناس كلها ان احنا لينا ظهر نتسند عليه. حلو. ومفيش حد ايا كان هو مين، وحط تحت ايا كان هو مين دي 100,000 خط. صح. مفيش حد هيقدر يفرض سيطرته على مصر. مصر دي بتاعتنا كلنا. صح. ربنا يكرمك. جميله قوي كلمه، محدش هيفرض سيطرته على مصر. ومحمود قال دي اول خطوه قطره يعني في بحر ورانا بلاوي، كلنا مخطئين في مليون حاجه، واخطائنا المرعبه هي اللي وصلتنا لكده. بس عمرو بيقول كلمه جميله جدا، التغيير. عايز اقول حاجه ثانيه في التغيير. في نفس الموديل ده بيتكلم عن حاجه اسمها تي بي يو. تي بي يو اللي هي اسمها ترو بات يوسلس. ممكن حاجه حقيقيه، بس اقعد اسرد لك مليون الف حاجه. واي نوت تشينج؟ ليه ما تغيرش؟ حلو. وحاجه واحده بس ليه اتغير؟ حلو. التغيير ده هينبع من جواك. انت عندك اراده للتغيير. حلو جدا. انت عايز تشوف مصر احلى. حلو. انت عايز تبقى مساهم في هذا الموضوع. يعني اسالك سؤال، يعني انا ممكن بنفس المنطق ده اقعد اطلع مليون سبب ان اللي بيحكمني دلوقتي ده وحش وسيء طبعا. بس احسن من كده افكر في حاجه واحده اقدر اعملها عشان انا اطور، او اقدر انا اخد بشكل ايجابي. بالزبط. او ممكن اوصل انا للحكم بشكل اكثر ايجابيه واغير بلدي ودوري. وهنا بقى معلش خالد عايز اتكلم على حاجه اسمها السيركل اوف انفلونس والسيركل اوف كونسيرن. جميل قوي. الناس كلها بتقعد في الشغل زي زي ما بيتكلم بالظبط يقعد نتكلم في حاجات انا مش هستطيع التغيير فيها، لكن حلو. انا اعرف اعمل مبادره واعرف اوعي الناس، سواء حلو. انت ضد او مع او كذا، بس تمام. اعرف ااثر في الناس. خلينا ناثر في الناس. تمام. ونرفع همه الناس اللي واقعه دي. مثالي دور الناس دلوقتي ان كل واحد يشتغل منوراتي.
الناس كلها عندها باتنز اون واوف. لو تقدر تشتغل كل يوم الصبح او بالليل وانت ماشي تولع الناس اون تقول كلمه تولعهم اون يعملوا حاجه ايجابيه. طيب ناس كتيره جدا يقول لك كلام حلو بس انا عايز اشوف حاجه على الارض. كمل يعني، انت بتلف كتير انا عارف وداخل في مبادرات كتيره، بس مبادرات المفروض فيها زي رياده اعمال برضو، مشروعات جديده. مظبوط. هل انت شفت فعلا مشروعات في مجالات معينه؟ لو تقول لي اي امثله، حاجات حصلت في مناطق عندنا شعبيه او غلابه بيعملوا حاجه. روح شوف مثلا زور خانه ايهاب الطوخي عامل مثلا مبادره جايب الايتام ومعلمهم حرفه، بيغير مصر بالفن، بيغيرهم بالفن ويطلع يعلموا الفن ويطلع بضاعه، والبضاعه دي يعرضها في زور خانه، وزور خانه دي يروح بايع هذا الكلام والانكم ده يخش انا اسف لجهلي، بس ايه يعني ايه زور خانه دي مكان معين؟ هو اسمه زور خانه. زور خانه الاسم هذا الكلام، وده للايتام. عمل هذه المبادره وشغال فيها وزي الفل، وبيطلع منتجات رائعه وبتتباع وبياخد الانكم بتاعها وبيعمل شو روم او ديسبلاي روم او اوبن داي وات ايفر بيسموه ايه. جميله ما شاء الله. ده من ضمن الحاجات. مثلا مهذبون عامله كتاب عشان الاطفال، هتدرس الكريكولم وتعمل ترين التيتشرز عشان تعلم الاخلاق، والاخلاق دي تعلمها من خلال حصه الرياضه وحصه الساينس. يعني ممكن العمل ده هيبقى مربح بيوصل لحاجه طبعا. بعد كده هيبقى بابلشر وهيدي فلوس طبعا. طيب هنقف النقطه دي، ناخد برضو فاصل تاني، معلش اعلاناتنا كتير يا جماعه، ونرجع لكم تاني ان شاء الله الجزء الاخير ان شاء الله مع دكتور عمرو الفص. برضو بنتكلم على تجاره الامل ورياده الاعمال. ومكملين معاكم من اهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. طيب عايز اقول لكم ان وليد مدلعنا جامد النهارده، مزيكا جامده واغنيه لمحمد منير ما نزلتش قبل كده وكلام كبير، ولا زلنا بنتلقى الرسائل الجميله بتاعتكم على 91170 وصفحتنا من اهل مصر رسائل جميله. بس عايز استغل اخر 5 دقايق مع عمرو. نمره 1، الناس اللي هي المحبطه تماما دي يطلعوا ازاي من الاحباط ده؟ طب الاحباط ده بتسميه كاتبه اسمها جو اوين في كتاب اسمه هاو تو ليد، بتسميه فالي اوف ديث، وادي الموت. فالاحباط قرار. انت مقرر عايز تقعد في وادي الموت، كمل قاعد هناك. اخرج منه ازاي؟ نمبر 1 يعني انفريند الناس. ما بقولكش انفريند عشان الناس مش تقلبهم على الفيسبوك. لا خالص. يعني شيلهم من النيوز فيد، ما تشوفش كلامهم يعني اخبارهم كتير، يشيلهم من النيوز فيد. حيط نفسك بالناس اللي بتديك بوزيتيف انرجي، بتديك طاقه ايجابيه. وده مش معناه تغييبك عن قراءه الواقع. اقرا الواقع، جميل جدا، اقرا الواقع كويس جدا، بس خلي الناس اللي عندك بتديك بوزيتيف انرجي. يعني ما بعد الواقع العصيب هنعمل فيه ايه بالظبط، ما نوقفش عنده بس. ولما تيجي بقى تعمل فيه ايه، نمره 3 اتكلمني شويه على السيركل اوف انفلونس، دايره تاثيرك ايه. ما تكلمنيش عن دايره اهتمامك. حلو. لو وسعت دايره اهتمامك جدا هتلاقيك انت غير مؤثر بالظبط. لا حاول كل تفكيرك انا ظروفي ايه وحصل لي ايه والدنيا ملخبطه معايا وغيره. انت تعرف تاثر ازاي، تاثر على غيرك، المجتمع المحيط كله بالظبط. ولو اثرت بغيرك هتفكر اول واحد تاثر فيه مين؟ انا بالزبط. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. ابدا بنفسك، هتغير اللي حواليك. المشروعات الصغيره، الناس لما تحب تلجا لاي حد ينور لها طريقها، كلمه ننور دي عجبتني قوي. منوراتي. طيب منوراتي يلاقوهم فين؟ يلاقوهم ازاي؟ انا عارف في مؤسسات كتيره ومبادرات، بس انت عندك مثلا واحد اسمه احمد عادل عامل جروب اسمه وي موجود هنا، وده شغال في الانتربرينورشيب. روحوا يا جماعه المشروعات الصغيره وهو صغير وهو انتربرينور كلموا الناس دي وقعدوا معاهم وعملوا جايدنس. ولسه كان عامل مثلا عامل اللي هو سيمينار كبير بيتكلم هاو تو براند يور سيلف، تبقى انت تعمل لك قيمه نفسك كانت كمنتج انت نفسك بالظبط. يبقى احنا عايزين الناس تفكر بالكونسبت ده، انت منتج وبتسوقه في السوق، لكن هتقعد تدور على وظيفه. انا عايز الشركات تيجي تدور عليك. فكر ازاي بقى. وعايز اقول لكم برضو يا جماعه، وعمرو عارف كويس قوي، الشركات الكبيره دلوقتي كلها بتحاول تتخلص من دهون زائده تجمعت على مدى سنين. اللي حصل في مصر على فكره، كل شركات مصر اشتغلت بنفس الطريقه، والشركات المالتي ناشونال، الشركات الدوليه اللي شغاله في مصر، يعني اشتغلت في حاجات كتيره منها، اعوذ بالله من القول انا، كلها لقت نفسها نفس المرض. ناس كتيره ملهاش لازمه، ناس بوسايط، ناس مش عارفه تعمل ايه، مضطره دلوقتي تشيل. فمستقبلك المده اللي جايه اكيد مش هيبقى في شركه كبيره، ولكن ممكن شركتك انت، ولكن ممكن تبقى شركتك. دور على السكيلز اللي جواك بالظبط. انا ههاير يو ليه؟ انا ده مش عمرو فصل. انا ههاير يو. السوق عايزك فين؟ السوق عايز ايه بالظبط؟ دور بقى السوق عايزك ايه، وانت دور انت ما تستنكفش خالص. ما تستنكفش حاجه تبقى. ولو سمحت ما تسمعش للسواق، اسمع للفيل بقى، حرك الفيل بقوه كده قدام عشان ينطلق بيك وياخدك لقدام. جميله دي، جميله دي. عمرو اخر حاجه ممكن اقولها قبل ما نطلع، لسه قدامك كمان دقيقتين اعتقد يا وليد، صح؟ انا عايز اقول وعد. يعني ادخلوا مصر ان شاء الله امنين، ده وعد من عند ربنا. مصر ستكون امنه بوعد الله. احنا بقى علينا استحقاق هذا الوعد، علينا كلنا نشتغل مع بعض، كلنا كل من يحمل بطاقه مصري بالزبط. يشتغل مع بعض بدون اي ايديولوجي. نشتغل عشان نحقق الامن على مصر. شايف ان في مشكله ان الناس يعني في كأن صراع تنافسي بين الناس، مش منطقي شويه بين الناس زياده. عارف ليه يا خالد؟ عشان كلمه احسن، الف التفضيل. كلنا انا عايز ابقى احسن من خالد حبيب. انت الميكسر ده عايز يبقى احسن من الميكسر الفلاني. طب واي بقى؟
طب ممكن تبقى انت كويس وانا كويس زيك، ممكن نتكامل مع بعض، ممكن نشتغل مع بعض وتشوف انت الجاب اللي فيا وتغطيه وانا اشوف الجاب اللي فيه وتغطيه. ممكن نفكر بالكونسيبت بدل الميزه الكات ثروت كومبيتيشن اللي بهدلتنا ده، ممكن نعيش مع بعض عيشه يعني اهدى شويه. ممكن نقتنع ان الله جوب از نوت فيكنت يت، ممكن نقتنع ان ربنا موجود، ممكن شويه يقين بقى ونهدى كده، ربنا سيبنا نعيش مع بعض، دورنا ان احنا نعيش مع بعض بهدوء من غير الصخب العنيف ده. يعني صخب غير طبيعي، غير طبيعي ومفتعل، غير طبيعي ومفتعل. واعتقادي الشخصي ان الصخب ده، مع رأي شخصي متواضع، ان اللي في السلطه بيستفيد من الصخب ده لانه كمان اخطائه ما بتبانش، ما بنحطش عينينا عليها مظبوط. احنا عاملين دوشه، احنا عاملين دوشه مش منتجه. ممكن نهدى، لو هدينا هنعرف كمان نجايد اللي في السلطه ونعرف نعرضهم كويس برضه. بالظبط. فاهم ازاي؟ يعني احنا من مصلحتهم نعرضهم كويس، من مصلحتهم شيء من الهدوء، هم ينتجوا واحنا نعارض او احنا نأيد وات ايفر انت عايز تعمل ايه بالزبط. بس انت بيبقى في شيء مناخ من الهدوء، ما بقولش مناخ من التغييب. بالظبط، مناخ من الهدوء اسوأ شيء خالص، ولا عايزين تغييب ولا عايزين تهويل وافتعال، عايزين نشوفها على قدها بالظبط. وعايزين نغير وعارفين احنا كلنا عارفين من اول الرئاسه لغايه احنا كلنا عارفين احنا عندنا التي بيوز الترو بات يوسلس، عندنا واقع مؤلم هنرفعه وهنحط بعض الحاجات الايجابيه وهنكبرها جوانا. وجهه نظرك يعني احنا في لغايه دلوقتي في ناس يقول لك عايزين نبدا من الاول تاني ونعمل الثوره الجديده وكلام من ده، المناخ يستحمل ولا انت شايف الخطوات اللي جايه تمشي ازاي من منطلق التغيير؟ برضه التغيير ساعات بتعمل تغيير شامل في كل حاجه. بص انا عارف وجهه نظرهم، هم احلام بعض الناس لم ترقى يعني ما اتحققتش لغايه دلوقتي. احلام الناس كل احلامنا في ناس مستعجله جدا وفي ناس مش مستعجله، في ناس عندنا التراست الثقه مش موجوده خالص. فلا بد ان من يسعى على اللي هو في السلطه يسعى الى بناء الثقه، وعلى الطرف الاخر ان يمد يده لو الطرف عايز يبني معاه الثقه ان يمد له ايده الناحيه الثانيه. فالثقه هو حوار طرفي ما بين اثنين، مش هيبقى انا عايز اعمل معاك ثقه والثاني مش عايز يعمل معاك ثقه. فلا بد ان يكون في مناخ ثقه، لو في مناخ ثقه لن تكون هناك ثوره. محتاج حد يبدا كده اللي هو في ايده السلطه برضه هو اللي يدي اول ايه، محتاج دليل ثقه كده يعني. بالظبط. محتاجين ان احنا نبدا نستارت بس ان احنا مع بعض نبدا. انا عايز اقول لك الاسبوع اللي فات لما طلعت هنا على الهواء قلت لهم يا جماعه حد فيكم جاب ورد لمراته بقاله مده وكده؟ واحد صاحبي بعت لي بس ايه، قال لي يا بيبو انت ما عملتش كده الحق نفسك. قلت له انا جبت الورد اليوم اللي قبله. تمام. طبعا يوم لما جبته لمراتي الاول حاجه جبته ليه وبعدين ربنا يخليك ليا ومش عارف ايه. تاني يوم لما سمعته في الراديو قالت لي انت كنت جايبه مخصوص عشان تقول عليه في الراديو. يعني انت مش ناوي اساسا، دي حته بس عشان ايه تملى دقيقتين يعني. هو ده شرغالي. بص يعني بص بقى مش فايده الاسامبشنز يعني مش هجيب ورد تاني خلاص. انا كنت بوصل رساله ودفعت مبلغ وكان قصه وجبت من نوع فيه ريحه. الورد كله بيتباع دلوقتي فيهوش ريحه. انا عايز اقول طب ما تيجي نعمل سربرايز لبعضنا. والله انا بتكلم حتى في الشغل يعني مع زمايلك في الشغل ممكن نهدى شويه. انا عايز شيء من الهدوء، والهدوء ده يبدا من داخلنا. والله بجد شيء من الهدوء. نورتنا يا دكتور عمرو. وعلى فكره بس تاكيدا لكلامك بقى انا بوجه رساله كل زوجه بره، هل جبتي لجوزك ورد قريب؟ ما حصلش يا باشا. او عملتي له ورق عنب بالكوارع مثلا، او يعني اي طبق باميه مثلا بالله، يعني اي حاجه للزوج كده هاتي له ورد لو سمحت. مش لمراتي تحديدا بصفه عامه يعني. خدوا بالكم كل اللي هيحصل. لسه قدامنا جزء للبورصه وعندنا رسائل كتير هنرد عليها ان شاء الله. واكلمكم على واحد صديق عزيز جدا نبيل مكين اتكلم عليه بعد الموجز ان شاء الله. خليكم معانا من اهل مصر. نورتنا يا دكتور عمرو ونشوفك دايما على خير ان شاء الله، ونتاجر دايما في الامل والخير والسعاده ان شاء الله. خليكم معانا من اهل مصر. ولسه معاكم من اهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر. اهلا بيكم مره تاسعه ولا حاجه، وعندنا رسائل جميله وعندنا تعليقات جميله ومتحمسه جدا. تبعتوا لنا برضه 9 11 70 وتكلمونا 1700 وصفحتنا من اهل مصر على الفيسبوك. في تعليق جميل جدا زميل العزيز علي عكيله حطوه لي، قالوا الاعلامي والمثقف والمفكر والمحترم معتز عبد الفتاح، وهي حاجه بتصرف من الشيخ الشعراوي الله يرحمه، قال لا توطن نفسك على المعارضه بلا انصاف فدوام الخلاف من الاعتساف، ولا توطن نفسك على الموالاة بلا استحقاق فدوام الوفاق من النفاق. كلام جميل جدا، وده يمكن مدخل حلو قوي. انا كنت بتكلم على صديق عزيز ليا اسمه نبيل مكين. نبيل مكين ده يا جماعه من احسن الناس اللي في حياتي شفتهم بيلعب برجله الشمال. رجله الشمال كانت سم، بيرقص اي حد وبيشوط من اي حته وبيجي جوان في اي حته. قضينا ايام جميله جدا في شبابنا في نادي الصيد، كنا بنلعب في الدورات على طول. هو كان في فرقه عبقريه اسمها فرقه شمس، وكان في فرقه قويه جدا اسمها باهر بقياده صديقنا العزيز عمرو السعيد اللي هو بعد كده بقى رئيس اتحاد الجمباز، بيعمل حاجات جامده جدا. مفيش اتحاد ظباط صح؟ انا اسف. وكان في ناس جميله قوي. احنا كانت فرقتنا فرقه حبيب، كان في فرقه رابعه اسمها حازم نبيل. كنا بنوصل الفاينل يا نتخانق يا نكسب، يعني لو ما كسبناش بنتخانق. كنا اخلاقنا جميله قوي. فهو باعت لي رساله جميله قوي دلوقتي على الفيسبوك ومتابع البرنامج، وبيقول لي انا عارف ان انت
دايما ليبرالي ودايما افكارك متطوره ومتحرر في تفكيرك وغيره. فانا حاسس ان انت متعاطف جامد مع الرئيس ومع الحكومه، وانا هبقى زعلان من حاجه زي كده لان انا مش مستريح للناس دي اطلاقا، ونفسي ما يكونوش موجودين او حاجه زي كده. وانا عايز اقول لك يا نبيل زي ما انت سمعت وانت عارفني وهو بيقول ان انا بتكلم دايما بقول بصراحه، وانا قلتها بصراحه فعلا ان انا كل واحد ليه توجه اكيد. تمام، انا بحب الاهلي جدا، اهلاوي في دمي الاهلي، لكن لما الزمالك بيلعب ماتش حلو اقول بيلعب حلو، ولما يكون الزمالك بيمثل مصر اكيد غصب عني هشجعه لان دي مصر، لان هو بيمثلنا. ولما لعيب من الزمالك يكون في المنتخب اكيد اي لعيب في الزمالك في المنتخب اكون معاه. حسن شحاته مسك المنتخب اكيد اكون معاه. زي ما انا نفسي قلت انا بحب الاهلي جدا وما كنتش بحب حسام بدري كمدرب الاهلي، هعترف بكده، لكن طول ما هو ماسك الفرقه بشجعه وبقول اكيد يقصد حاجه كويسه، ولو قال حاجه غلط هحاول اوصل له فكره ثانيه وهكذا. في الوقت الحالي احسن حاجه ممكن اي حد يعملها، شايف اللي بيحصل من الاخوان او من الحكومه او من الرئيس مرسي ضد مصلحه البلد، انه يجمع نفسه قدامنا 4-5 شهور كافيه لاحداث انفجار انتخابي ايجابي، انفجار بالشكل السلمي الجميل. كل طاقه ممكن تتحط النهارده في حاجه للهدم او غيره تتحول في لحظه الى حاجه ايجابيه جميله جدا، هي كتله انتخابيه قويه. عايز افكركم كل ما بننزل بفكركم تاني بالانتخابات البرلمانيه الاولانيه، لقينا الحزب بتاع الدكتور محمد ابو الغار عمل حسب ما اتذكر خد 21 مقعد في البرلمان، نسبه كبيره جدا بالنسبه للحزب ما كانش موجود اطلاقا على الارض، حاجه قويه جدا. لكن في نفس الوقت هقول لك يا نبيل حاجه، على قد ما احنا هنحط مجهودنا في السكه دي، وانا تاني مره بقولها حاولت اجمع مع بعض بقدرتي المتواضعه جدا ناس من الاحزاب اللي هي الوسطيه او الليبراليه، فشلت قمه الفشل وبعترف بكده. والفشل كان لان الناس اساسا مش عايزين يقعدوا مع بعض على حاجات بسيطه، رغم ان كان كلامي معاهم بقول لهم ايه، نقعد يا جماعه مع بعض عشان نحاول نقول حاجه لمصلحه البلد مش ضد فلان. قال لك فلان زعلان من فلان، فلان ما بيخرجش مع فلان، لازم يتصفوا مع بعض الاول وبعد كده نقعد. بس عايز اقول لكم في نفس اللحظه عندنا قصه مشكله جامده جدا حسب ما عرفت دلوقتي والله اعلم، يعني من زملائي هنا بيقولوا لي ان الراجل اللي هو المجند اللي هو اتضرب بالمولوتوف محمد محمود من اسبوع او من 10 ايام توفاه الله النهارده. ومهانة المصري واحدة وكرامة المصري لا تتجزأ، والمصري في أي مكان أي جندي وأي مواطن يعذب يهان في شارع في مصلحة قدام قصر قدام جامع في بيته في أي مكان المفروض محرمة. عايزين نبدأ نفس الدم الغالي جامد جدا علشان إهانة واحتمال مهانة المصريين في سينا هو ينطبق على المصري المجند اللي هو عند مصطفى محمد محمود وعند كل حتة في مصر. وعايز أقول لكم زملائنا في الإذاعة بيفكروني بأيام اللي هي ايام الاتحاديه وغيره، كان العساكر بتوع الجيش عندنا اللي واقفين قدام مبنى الاذاعه والتلفزيون بيتشتموا بافظع الالفاظ ممن يقال عليهم ثوريين، وابطال الجيش ايامها ماسك نفسه لانه عمره ما هيرد على حاجه زي كده. الكرامه لا تتجزأ يا جماعه. مش عايز اتكلم جد قوي، انا عارف الوقت خلاص بيخلص، هنطلع فاصل ونرجع لكم تاني من اهل مصر ان شاء الله. ومكملين معاكم من اهل مصر مع خالد حبيب على راديو مصر 887 FM. بتأثر جامد بالاعلانات. عايز هو حد شاف ساره؟ ان انا شاكك يعني كميه الحماس بتاع. لسه قاري خبر جبته لكم معايا على فكره في جورنال كان اول امبارح برضو في الجرايم وكده، بيقول لك ان ربة منزل مش عارف في كفر الشكر تكردت من كل مشاعر الرحمه والانسانيه. كان عندها ابن الجيران كان قاعد بتاخد بالها منه يعني، فضايقها قوي فقتلته. المهم عشان تخبي مش عارف ايه، فطلبت من جارها حد تاني جار تالت يعني انه يشهد ايه ان الولد مات لوحده، حصل له حاجه ومات لوحده يعني. فالكوميدي في الموضوع حسب الخبر المنشور في جريده الاخبار ان هي حاولت تعمل له رشوه جنسيه اللي هو الجار عشان ايه تقنعه. هم جايبين صوره الست، غالبا هو اول لما شافها الجار راح فورا واعترف ان هو اللي قتل الولد، يعني مش مثلا ان هي قتلت، لا ده ان هو قتل الولد. طبعا راح الولد وهي راحت فيها كمان الله يرحمه. بس يعني عايزين نشوف الصور الحقيقيه بتاعت الناس عشان العمليه تبقى خداعه شويه. جانا حد بيتكلم للاسف مش انا رديت عليه، زميلي علي رد عليه، لكن كان بيتكلم قبل التليفون دلوقتي معلش هنقول حاجه ثانيه. وليد حد اتصل وكان متضايق جدا بيقول يعني انتوا ايه اللي بتقولوه ده ومفيش فايده خالص وما ينفعش نستنى على الناس دي. فعلي كان بيقول له طب ما ممكن الانتخابات، قال له ولا هيعملوا انتخابات ولا اي حاجه وكله هيتزور. بس انا عايز اقول اكيد في طريقه ايجابيه اكتر من كده، اكيد في حاجه انا ممكن اعملها اكتر. وعايز اقول لك يعني بص صوره كده، الجيش بتاعنا الثقه فيه غير طبيعيه في الوقت اللي كله متوقع الجيش ده بتاع مبارك تماما، الجيش ده بتاع مصر خد موقف قوي جدا. حسب ما انا شايف الشرطه مش مع حد ضد حد لغايه دلوقتي، مع نفسها بيني وبينكم يعني. الجيش اكيد مش مع الاخوان ضد حد تاني. القضاء اكيد موقفه محايد، وده بيجيبوا كمان فرق دوليه تلعب معاهم وغيره. الموضوع كبير قوي بتاع القضاء. الشعب كله درجه الوعي ده احنا يا جماعه بقينا بنفتش القضاه في اللجان الانتخابيه نتاكد انه قاضي ولا لا، يعني كل حاجه بنشك فيها. فما اعتقدش لو وصلنا لمرحله ان في انتخابات بس نعمل اللي علينا، بس ما نقعدش نقول يعني نفسي شويه ننسي اللي هو ايه، ننسى الكلام اللي هو بتاع اصل انت وانت اكيد مع ولا ضد وبس واشمعنى ومفيش فايده وما ينفعش.
انسى الكلام ده من اللغه بتاعتك وحاول تفكر ممكن وعجبني ونقدر وليه لا، خلينا بالشكل ده. معانا حد على التليفون؟ معانا الاستاذ محمد عبد الحليم. استاذ محمد اهلا بيك معانا. اخبارك يا الله يخليك، اتفضل يا بيه. والله انا سعيد بيك جدا يا استاذ خالد، وسعيد جدا بطريقتك في التقديم وبطريقتك في الوسطيه يعني. ربنا يكرمك ربنا يكرمك. بس في حاجه غريبه جدا عجبني كلامك طبعا في اللينك اللي فات، ان فعلا في ناس مستغربه. المشكله دلوقتي ان الناس يا اما اخوان يا اما ثوار. يعني مفيش حد خالص وسط، مفيش حد طبيعي. انا بدور على جريده وسط مش لاقي، مفيش حد طبيعي خالص. انا بدور على جريده وسطيه مش لاقي، بدور على قناه وسطيه مش لاقي. والله كان في مشروع طرحه بلال فضل قبل كده واكثر من حد من الاعلاميين ان يتعمل قناه شعبيه. بالظبط. يمكن القناه دي اللي تدفع الصيغه كانت انا نفسي يمكن والله يعني نشوف حد فعلا يتكلم في مصلحه مصر فقط، لا في مصلحه الاشتراكيين ولا في مصلحه الدوليين بالظبط ولا في مصلحه اخوان ولا في مصلحه مصر. والله يا استاذ احمد انا عايز اقول لك يعني انت لما تبص اكتر الدول الاشتراكيه في العالم هي السويد. اوباما لما اتزنق في ازمه المال الامريكيه 2008 طبق قواعد شموليه ولا الصين كانت بتعملها. يعني الاقتصاد والعمل ملوش توجه ولا ليه تصنيف، المهم مصلحه البلد عايزه ايه والشعب عايزه ايه. والله يا خالد انا شايف ان انت اكتر ناس وصيه في كل مقدمين البرامج. يا رب اكون كده بالعكس. لا وكل واحد فينا عارف على فكره عنده توجهه وكل حاجه، بس يعني بيحاول على الاقل حاول احترم نفسي شويه عشان ما البسش. انت مصنف اخوان برضه، انت مصنف اخوان رغم اني كل مره اقول لهم ده انا راجل، ده انا ليبرالي وناصري، وبعدين نص البلد يقول لك ده انت هلاس ومنحرف كمان يا جماعه. يا جماعه علينا، لكن بنشرب حاجات ساقعه كتير. ربنا يكرمك. شكرا يا استاذ احمد. طيب عايز ارجع لكم، عندنا شويه تعليقات ظريفه برضه. اولا في حد كاتب محمد بعد بيقول لنا في ناس قطع المحور اللي جاي من اكتوبر بس بعد نزله ميدان لبنان. ليه يا شباب؟ انا مروح السكه دي دلوقتي. واحد بعت لي بيقول لي ازيك يا خالد، انا وائل القاضي لو فاكرني. طبعا وائل القاضي ده يا جماعه اشتغلت معاه من بالظبط 20 سنه، اطول واحد اشتغلت معاه في حياتي، كان طويل قوي ما شاء الله، واطيب قلب اشتغلت معاه لسه فاكر يعني. هو بيقول لي ان هو مع مرسي عكس الراجل التاني يتكلم في التليفون، وبيقول ان انا متفائل بالنسبه لمصر لو كل واحد راعى ربنا، فربنا يكرم الجميع. طب يا رب يبقى كده. واحد تاني بعد بيقول لنا شعار المصريين في المترو انا افتي اذا انا موجود، يا رب رحمتك. هو احنا بنحب نفتي، اذا كنت انا قاعد بفتي انا يا راجل يا طيب، كنا عمالين بفتي، بس الراجل ده للاسف ما بعتلاش اسمه، يا ريت تبعت لنا اسمك بعد كده. دكتور حسام كان بعد بيقول لنا عجبني جدا مهذبون، يا ريت شعارنا كمصريين مهذبون، معارضه ومؤيدين نكون مهذبون، في الشارع في المواصلات مهذبون. جميل جدا، وشكرا لسماح اللي هي عرفته بالبرنامج. شكرا يا سماح، احنا كمان سعداء ان يكون معانا دكتور حسام وكل الناس المحترمه اللي بتتابعنا. ومعانا على التليفون دلوقتي استاذ عبده علي. استاذ عبده اهلا بيك معانا. اهلا بيك، الله يخليك. اتفضل يا بيه. انا حبيت بس في نقطتين عشان بالنسبه للشفافيه وكده. تمام. في الهند عرضت على مصر وكوريا تمام اجهزه لما نيجي نعمل الانتخابات تمام عشان تبقى نزيهه. تمام. اكنك بتسحب بالفيزا كارت من البنك كده. حلو. فبتحط البطاقه بتاعتك وبتصورك وبتطلع الورقه وبتملاها. جميل. فكده مفيش اي تزوير في العالم، مفيش تدخل باي ايد خارجيه او حاجه ما نقول. فكره جميله. نقول بقى ولا ورق مش عارف ايه دواره ولا نقول واحد ميت ولا بتاع. فكره جميله. بيخش ببطاقته. فكره جميله. البطاقه اللي فيها اللي هي زي السيريال نمبر من ورا ديت. تمام. وبتقراها على طول بالباركود صح؟ وبتقراها بالكود والموضوع منتهي خالص. تمام. الحاجه الثانيه في موضوع سينا اتمنى عشان يكون الموضوع فعال اتمنى ان القبض على الجناء وييجوا متكلبشين ومحكمه عسكريه كده. انا اكون اصدق اي حاجه معاك تماما. نفسنا موضوع واحد يتقفل، ما يبقاش كل حاجه مفتوحه ومتسابه من غير الناس دي ما يتقبض عليها. صح. كل الموضوع دوت انا مش هقتنع بيه نهائي. من حقك. شكرا يا فندم. شكرا يا استاذ عبده. عايز اشكر الناس الجميله اللي بعتها لنا كلها. احمد حسيب بعد بيقول لنا هل تظن ان اعلام المصالح سيفرح بالافراج عن الجنود ويترك المصريين ينامون سعداء هذه الليله؟ بنفرح، بس عايز اقول لك يا احمد برضو عايزين نتاكد وماذا بعد. يعني زي ما بنقولها دايما اركب دقن الطرفين، وبعدين سينا بقالنا سنه ونص سنتين هننمي وعملنا مؤتمرات ولا حاجه اتلمست. كم بالحاجات سوف متعبه عصبيا جدا. نهى نجيد وهيثم المصري وابو ياسين ومحمد سعيد وايهاب فيتا واكرم القط، شكرا على كلامكم الجميل كلكم. وعايز اخش معاكم سنه برضو في الحاجات الايجابيه اللي بتحصل في البلد. وانا من الناس اللي هم عندي في البورصه عاليين محمد عصمت السادات. الراجل ده سياسي معارض محترم، كل يوم بقراره على فكره رد فعل على حاجه، تعليق دايما واقعي ومحترم، وبيقول انا معترض على كذا وممكن نعمل كذا، ودي صوره جميله جدا جدا نحب نشوفها. تاني مره يمكن في اسبوع واحد بقول على حد، بس قبل ما اتكلم عليه اتكلم على الجيش، الطريقه اللي تعامل بيها الجيش مع القصه دي كلها النهارده جميله جدا. تعاون، الصوره اللي شفناها الجيش والداخليه والرئاسه والحكومه، الناس دي كلها مع بعض من غير كلام كتير، كانت جميله جدا جدا ونادره. وعايز اقول لكم اي عمل جماعي في العالم الناتج بتاعه اعلى بكتير جدا. اجانب بيسموها سينرجي يعني 1 و1 يساوي 3. معانا المهندس اشرف على التليفون. اتفضل يا باشمهندس. مساء الخير يا فندم.
اتفضل يا بيه. انا بس يعني بحاول ان انا احنا طبعا فرحانين بتحرير الجنود وكل حاجه تمام، لكن موضوع ان حضرتك بتتكلم فيه ان احنا نكمل مع الاخوان ده شيء مستحيل بالنسبه للبلد. تمام لازم تمام. كل الناس تبقى عارفه انا ده رايي. تمام صح، ورايك راي حضرتك اكيد صح. تمام، وكل احترام رايك طبعا. ارجو ان حضرتك تكون محايد في كلامك. تمام. وانك انت كل شويه عمال تقول انا ليبرالي انا مش عارف ايه. انا بس بريح الناس حضرتك. ما انا كلام حضرتك بيوحي حاجه ثانيه غير كده. طب هو الايحاء بيجي منين حضرتك؟ ما هو انت بتصنف على اساس ايه حضرتك؟ انت بتصنف على اساس ايه؟ انت كل مره انا بسمعك يعني. ايوه لا بس هو الايجابيه مش مرتبطه بطرف معين. ايجابيه ايه يا استاذ خالد؟ طيب امال طب ايه؟ طب انا هسالك سؤال تاني يا باشمهندس، هسالك سؤال بسيط. انا هسالك حضرتك قول لي نحلها ازاي. انا معاك، نقول لي نحلها ازاي. طب ممكن تسمعني بس؟ اتفضل يا ممكن حضرتك تقول لي انجاز واحد اتعمل؟ انجاز واحد ولا واحد. انا بقول لحضرتك، انا اقول لك الانجاز الوحيد اللي حصل عندنا. طب ما انا هقول لك البلد بقى عامل ازاي. طب ما انا البلد بقى اكمل لك على فكره. اقول لحضرتك حاجه، اول واكبر انجاز. انا بقول لك في 10 اشهر. طب اكمل لك اقول لك حاجه واحده بس. الانجاز الكبير قوي اللي عندنا كلنا كشعب النهارده درجه الحريه اللي الناس بتقول رايها بصراحه مطلقه مع وضد النظام، وحضرتك معانا. كنا ايام حسني كانت الناس تكتب في الجرايد. لا حضرتك لا ازعم. لا معلش حضرتك، احنا برضو كنا عايشين. لا احنا كنا عايشين على فكره حضرتك. لا ما احنا انا مش بدافع عن ايام حسني. طيب لا انا حضرتك انا اقول لك ليه. انا نفسي اتمنع لي 8 برامج ايام حسني. ما انا كنت بشتغل واتمنعت. اللي ظهر ما خليش اي حد يدافع. طبعا ليه ايجابياته وليه سلبياته. طبعا مفيش مخلوق مطلق صح. طب انا بقول لحضرتك حضرتك شايف. طيب حضرتك شايف ان زمان كان فيها حريه وان ما كانش فيه احتياج، ما خدناش اي حاجه من الثوره. طيب وده رايك على فكره طبيعي وانا بحترم ده. دلوقتي حضرتك شايف ان مفيش حريه في زمن الاخوان والعمليه سيئه جدا وهم الصوره سيئه جدا، عايزين نغيروا. ما هو كل واحد يبقى عنده وجهه نظر يا باشمهندس. ما هو كل واحد ليه وجهه نظر. طيب انا موافقك، كل واحد ليه وجهه نظره بقى. انت ليك وجهه نظر، نحلها ازاي؟ هل في وسيله نقدر النهارده نتخلص من حاكم؟ في وسيله ازاي حضرتك؟ انتخابات رئاسيه مبكره. طيب ده الطريقه الوحيده. طب والبرلمانيه ما تشيلش؟ احنا مش عملنا دستور بيدي سلطات اكتر لرئيس الوزراء؟ ان احنا نعمل انتخابات سلميه. ده اللي انا شايفه. طيب ما حضرتك مش احنا عندنا انتخابات برلمانيه بتدي سلطه اكتر؟ طيب على العموم انا برضو طيب انا هحترم راي حضرتك. شكرا جزيلا على رايك كل حاجه. باشمهندس اشرف خد فرصته يقول رايه بالكامل. هو شايف ان كان في حريه في وقت مبارك، ما استفدناش اي حاجه بعد الثوره خالص. كل واحد ليه وجهه نظره. هو شايف ان الانتخابات الرئاسيه المبكره هي الحل. الانتخابات البرلمانيه هو اسف بالنسبه لها مش هتفيد في اي حاجه خالص. رايي الشخصي لو هتتزور الانتخابات البرلمانيه يبقى الرئاسيه برضه هتتزور، فيعني الاثنين زي بعض. رايي الشخصي الانتخابات البرلمانيه هتدي سلطه حسب الدستور اللي موجود حاليا، سلطه عاليه جدا لرئيس الوزراء مش موجوده دلوقتي. لكن برضه بنسمع الناس كل وجهات نظر وكل حاجه. عايز اقول لكم برضه مفيش طريق واحد اللي بيسموه ده وان بيست واي، كل طريق ممكن يوصل. عايزكم نكون برضه ايجابيين. ان شاء الله بكره يبقى احسن، وان شاء الله برضه عندي قناعه شخصيه اللي احنا فيه النهارده كلنا بنسمع بعض بالشكل ده جميل جدا، ما كانش بيحصل. يا رب نسمع اكتر. وسعيد الباشمهندس اشرف بيقول رايه بشكل جميل جدا ومحترم جدا. يا رب يديم علينا الاحترام والذوق والادب، لان احنا اساسا شعب مهذبون. اشوفكم على خير ان شاء الله الاسبوع اللي جاي. مش الاسبوع الجاي، لسه بكره يا جماعه، بكره الخميس ان شاء الله. ايام بتوه مننا خالص. اشوفكم بكره على خير ان شاء الله ونستمتع بيكم باذن الله من اهل مصر.